اسمع، اني خارج، كش ما نجيب لك؟ يعطيك الصحة يا اخي، والله كاين كلشي، جيران جابوا لي كل. صارت le 25 فيفري على 3:30 تاع الصباح. ديما نحكي لك كي سمعنا الحس هذاك كي رابت، عن بالنا الزنزله، لقينا الدروج كاع رابو، alors حصلنا. ومن بعد جاو رجال الامن وجاو الحماية المدنية وجاو المسؤولين. كي هضرنا مع المسؤولين قال لك يا ودي تخرجوا. قال لهم ديروا لنا حل، حلوا لنا سيليما، ديروا لنا شاليات en attendant تسويونا الوضعيه. قال لك لا لا، اخرجوا للزنقه ومن بعد نقراو les dossiers تاوعكم. ما حبيناش نخرجوا حنايا parce que ما عندناش وين نروحوا. حنا رانا ثمان عائلات لهنايا وكل واحد le cas تاعو. كاين واحد مرته ثقيله، كاين واحد عنده بنته مريضه cancer du sang راهي طيح وتنوض، كاع بولادهم. الخدمه، واحد فينا ما يروح يخدم، ما تقدريش تروحي تخدمي وتخلي عائلتك هنا، في اي لحظة قادرة تريب عليهم. انا le seul تسمى premier étage اللي نقدر نخرج، الاخرين مساكن deuxième و troisième étage من هذاك النهار ما خرجوش، راهم يقضيو بالحبيله والقفه. قراو، ما كان اللي راهو يروح يقرا، ما كان اللي راهو يروح لخدمته. وزيدي ما عطاونا حتى حل. دوكا ça fait 10 ايام حنا رانا بين الموت شعره. parce que علاش؟ 3 jours موراها زاد ترابت. كل خطره راك قاعد تسمع حاجة رابت، parce que هذا ال bâtiment دوك في اي لحظة قادرة تريب علينا. حنا رانا ندومونديو من السلطات المعنية بالامر تسوينا الوضعية تاعنا في اقرب وقت. راهو جاي رمضان، انسان كيفاش راح يصوم في هذه الحاله؟ حنا كجزائريين رانا نطالبوا بحقنا.